البارح تصريح زياد الجزيري قلت في إذاعة ديوان أفهم قال كلمة شانجمون تقريباً خمسة مرات شكوكم أنتم أشكاعدين تعملوا نحن أولاد الإتوال برشا كليم ورمي برشا معاني ضمنية للمدرب لسعد الدريدي وليت والله يشوف خالد أنا بالنسبة لي زياد الجزيري ولا غيرهم اللاعبين السابقين اللي نحترمهم وكذا جنراسيون اللي أكبر مني وإنا نعيشها كاكرة أنا نحترم من الناس نعيش بالقدر أما كنتي لساجي معانيها من بحاجة اللي تمسني سعانا وزيد تمس الشارع الرياضي الكل ستا دير تو زياد اتحدث ساخر نرجع على نقطة مثالش معناتها نحكيوها زيدا هكا جونتي مو نحكيو خلي كل واحد يفهم كي يسمع يفهم معانيه احنا فيش قاعدين نحكيو وقت اللافير متاع التاسعة وقت اللي صارت المشكلة بين زياد وشكري وكذا ما يقامت الدنيا وقعدت وكذا ولد فيها تونس وصوصة ودرشنية وعركة وإحنا احنا تسألنا كيما أي واحد يتسأل في بلاتو في راديو ولا في تلف زي تسأل وتقوله شنو رايك في الموضوع بش يعطي رايي في الموضوع أنا تكلمته وحطيته زياد اونفالور قلت خوي الانسانة ذاي عطاك ورد قدم تونسي أنا واحد من الناس نحبه كي يتفرش فيه قبل نقول مالا زياد الجزيري يعجبني برشة الملاعبة ذاك تحدثته قلت الحاجة اللي هو معناه تخلي في حاجات اللي معاني نجم العباد معناه تولي مع تولي هكا حتى تايح من قيمتك وكذا عندك ستاتوية معين ومنه ومنه تكلمت معناه تراي جاي قال أنا ساعة مش وليد اللي هيشري بش ينصحني هو أصغر مني بريمو ساعة ما عادش بي وحد أصغر منك نجم يعطيك راي وينصحك هكا ما انت نتعلم وكل كلام ما عادش بي ما عادش الحاجة الثانية قال كان هو ما يعيشوا بالنفاق قال أنا منيش منافق هو ما يعيش بمعناه تونس كاملة ولد منافقي وهو زياد الجزيري الانسان الطاهر العفيف اللي اخويا معناتها ما عندوش دفوات وكذا أنا نقول له حاجة برك نقول له يا زياد كتحب مثلا توصل حكاية وصلها انتي مش تجي تدخل الجمهور معناتها معانا ليه الجمهوراتها ميسا لا هو اشقال قال فما جماهير وكذا معناتها قال لغ لبي وقال الجمهور قال الجمهور هو اللي يرافض وهو لي مش عاجبه انتي تبدأ حاجة مش عاجبتك قول انا اخويا مش عاجبني سيدة ذا ولا مش عاجب طريقة اللعبة ذا ولا الشخصة ذا ولا الجامعية ذا ولا ما تدخلش الجمهور بش تعمل معناه اندي سكور تحريذي بالنسبة لي خلنا نحكي كارت سورتابل خاطر انا نسمع دي سكورك تحريذي دي سكور تحريذي وفي نوع من الخبث ونقول له يا زياد عايش خويا انتي خويا الكبير وكذا ونحترمك يزي ركت ماشي في اثنية ماشي بعد تمام اخويا ارجع وخلينا نشوفوك زياد الجزيريا كلم لعبي لبنين تعقبل خاطر هكا ماشي في اثنية خايبة برش عاربي